السلام عليكم خوتنا، عندنا اليوم واحد كيما احنا نقولوا تحية. ال vol de confiance مع خونا رؤوف. هذا خونا ماشي صاحبنا، خونا مسكين. جا السيد يشري طوموبيل مع صاحبه l'intime. صاحبي l'intime جبتو معايا normal كيما كاع الناس عادي. صاحبه l'intime، هيا طوموبيل حبست، قدر ربي حبست، قال له شد لي تشو sac à dos فيه دراهم. فيه 300. احكي لنا كيف صارت لك. هذه هي كيف صرات. عطيت له sac à dos بيدي، قلت له يا خو كان معايا ونعرف دارهم ويماه وباباه، cortège تاع عرسو، انا ديت له طوموبيل تاع العروسه. يعني راه وليد الدار، يدخل عندي للدار، بايت معايا في دارنا عادي normal، صاحب هذا عادي. ما ديرش في بالك يشت الغاشي عندك، الله يبارك لنا ما شاء الله. انا قلت له هاك، راه كاين بزاف ناس، ما قدرتش نشد sac à dos. قلت له شدو في بلاصتي برك وراك معايا. الطفل بدا يدور à gauche à droite، disparaît ولا ما كاش. 340 مليون داهم وراح. دوك 340 مليون. صح. السيد هذا مسكين راس مال. رجعني للور، لاباس باباه. راس مال كي تروح تهضر وسيد معاه يقول كاري. لك bien sûr انا كيما كاع les gens، انا نكومباتي، ما نخدمش عند الدوله، تسمى باينة نخدم برا، انا تجارة حره باين. حسبنا الله ونعم bien sûr. الوكيل. باباه قال لي انا ما عندي ما ندير. باباه قال لك انا ما عندي ما ندير له. خوه قال لك دبر راسك بينك وبين الدوله. يا خو السيد هذا زعما لو كان زعما يشوف الفيديو، واش تقدر تقول له؟ واش نقدر نقول له؟ نقول له رجع دراهم وهذا ما كان، parce que دراهم هادو يسالوا فيهم بزاف ناس، منهم بنتي عمرها 10 شهور هكذا، ومنهم انا. ما كان جا عندي مليار نسمح لك فيهم على اساس صاحب malgré فرشه، راك فاهم؟ mais انا هذاك واش عندي. كان قادر يدي 100 الا سحقها باش يحرق ولا باش يريقل صالحو ويخلي 250. قال انت ثاني عندك ولاد كيما هو عنده زوج بنات. صح يا خو. وعنده مراة وعنده زوج بنات. الناس ولا ما الناس. عندهمش الناس يا الناس. خوتي. دوك انا من هذا الباب ولا من هذا المنبر ولا كيفاش يقولوا صحاب تيك توك، ما ولاتش كاين اخوك وصاحبك، كاين والو. جاب لي ربي عود نتاعهم وحس حوايجك تاع الصح ولا هكا. صاحبي ما امنتو في دراهمي على الناس اللي كانوا قدامي. بالك لو كان خليتهم للناس اللي قدامي بالك ما يدوهمش. والله ما يدوهم. براويه، راني كاري، عندي طفله وعندي مراة، ما عنديش دار، راني كاري كيما كاع الناس ونخدم على داري وعلى حياتي كيما كاع les gens algériens. تسمى باينة كيما كاع les gens اللي راهم في الجزائر، عندهم دراري، عندهم باينة حياتنا راهي باينه. ماشي ملياردير، ما خليها ليش بابا، نخدم وحدي هكذا، رجعني لل zéro. حسبنا الله. حسبي الله ونعم الوكيل، وان شاء الله يا ربي ما يلاقينيش به. معليش، بصح السلطات الجزائر الله يبارك فيها ناس. فيها ناس شكيت. وفيها تاع ناس ملاح. براقي هذه راني دوك خاوتنا، شكيت، داروا لي PV. دوك في الفيديو، fin تاع الفيديو، نحط لكم تصويرتو خاوتنا، وراني نحط لكم numéro téléphone تاع خونا رؤوف، اللي شاف. يا خو اللي شاف ولا اللي بان يعيط لي. ما يقدر ما يهضرش معاه ماشي تهضرش مشكل. معاه، ما تهضر عيط معاه، ما لي. تحوس عليه، ما دير مشاكل لروحك. ما انت عندك عائلة كيما انا، عيط لي انا l'intéressé هذا ما وكاين كان. ثانيك الامن، ثاني كاين الناس اللي باذن الامن يا الله خو اللي ما كيديروا واش راح نقول لك، الامن حبس برك التليفون. الامن يا خو واش راح نقول لك، الامن دار ومي قال لك سمعناك، نعرف ناس سيد نعرف اسمه ولاقبه تصويرته دارهم مرته ولادو كانوا في يدي. يماه عندها يومين ديتها انا للسبيطار. هيا ها. عندها يومين ديتها انا آخرتها. بطوموبيلتي للسبيطار. اخرتها. اخرتها قلت له شد برك عليا، راني مع الناس هنايا، داهم وراح وخلاني à zéro. كنت نحكي له بساعة من قبل باللي راني جاتني الكريه، لازم غدوه ولا غير غدوه نروح نكري، باللي صوالح بزاف خاصيني في حياتي كيما كاع normal. صاحب و normal وما عطاهش قلبه وما قالكش كاع هذا رجعته لل zéro. Pourtant انا انسان تاعب ومعاون بزاف ناس. بالك العباد اللي حيشوفوا في الفيديو يعرفوني، 80% من اللي يشوفوني كاع تلقاوني معاونهم انايا، الا ماشي في دراهم في وقفه، الا ماشي وقفه يا لو كان في عرس جيت. خوتي حسبي الله ونعم الوكيل. اللي شافوا هذا البنادم ولقاه يجاو عنده ال numéro حيحطوه لكم نبيل تما، يعيط لي وخلاص، هذا وش. هذا ما كان. ان شاء الله السيد يعاود يتكاكا ان شاء الله. ماشي يعاود jour هذاك يدير- اللي يتكاكا لا، ولا تكاكا معليش. وحب يبعثهم ماشي مشكل. هذا malgré إن هذه شاء الله- إن شاء احتمال الله ضئيل يتكاكا. بعيد بزاف. معليش ان شاء الله لا يتكاكا. تكاكا ماشي مشكل مليح. شوف كيما دار قلبه وهو بليس وداهم، يقدر ثاني كيعاود ربي يهديه. ونقدر انا ثاني نعاود من ال zéro normal، عاود لي برك التعب، تعب ولا جديد، mais normal الحمد لله صحتي مازالت كاينه والرجال مازالوا كاينين ومازال عندي خاوتي ومازال عندي احباب ومازال الحمد لله. بصح هو بيني وبينه حاجة وبيني وبينه عند ربي حاجة ثانية واحدة اخرى. انا هذا واش نقدر نقول لكم يا الجماعه، ولا l'équipe ولا اللي شاف الفيديو هذا ولقاه ولا شافه بعينه يا عقله، راهو باين وراهو في التصويره يبان شوية سمين، هو راهو شوية مشيان اكثر. باينه، يعيط لهاد ال numéro. السلام عليكم. هيا السلام عليكم خاوتنا.